سلام. السلام عليكم. أي حد يا جماعة مدخن من المدخنين، أقلعت عن التدخين، بتشتغل في الفاعل في حاجات معينة، يعني بشوف شغال في الإسمنت، في التراب، في الرملة، بشوف ناس بتشتغل في اللحام، في البلاستيك، الأدخنة اللي بتطلع، قمة الضرر والتعب على القصبة الهوائية، على الجهاز التنفسي، على الرئة، النيكوتين، المواد الضارة والسامة اللي بتدخل. كيف ننظف الرئة، المنطقة هذه كلها كله هنا بالجهاز التنفسي، بالزور والرئة، بقمة السهولة، وخلال أسبوع هتحس بتغير شامل بإذن الله. شوية حاجات كلها طبيعية موجودة في كل منزل نقدر نحصل عليها. عايز أقول لكم عليها، هناخد حوالي أسبوع، شوية أعشاب موجودة في كل بيوت، وإن شاء الله 4 طرق حوالي اللي تعجبك منهم تستخدمها. يعني كمان عندك خيارات ان انت خلال، وحتى من غير اي حاجة، ممكن نظافة للرئة ونظافة للجهاز التنفسي والقصبة الهوائية بدون اي مشاكل، حتى لو وقاية. طيب، اول حاجة يا جماعة، كلنا عارفين الروزماري. الروزماري اكليل الجبل. مش عايز اقول لكم فوائد هذه النبته يا جماعه في كل شيء، ارجع له فيديوهاتي وشوفوا. عندي طبعا زرع منها كتير، لكن هذا مجفف من الاشجار اللي عندي. ملعقه من الروزماري، ملعقه من الروزماري. طبعا انا واخد يا جماعه، بصوا هو مليان اهو. بنحطها في الكوب، وبعد كده بنضيف عليها ميه بتغلي، ما نغليهاش على النار، ميه بتغلي تضاف على الملعقه، ونغطيها نكمرها، ولما تبدا تهدى ولونها يقلب للاصفر خفيف نشرب كوب. الكوب هذا يتشرب غالبا فتره المساء، يعني يا ريت قبل النوم، فتره المساء عفوا قبل النوم. هذه اول حاجه. هقول لكم في الاخر فوائد هذا كل الحاجات هذه فوائدها واحده. طيب، تاني حاجة، الروزماري عادي انه يتحط في نفس الكوب هذا يا جماعة، مش مشكلة. ايش هذا؟ بصوا معايا، شوف لون المية مبيض كيف. هذا البان ذكر، اللبان الذكر. بصوا كيف هو بيتحرك معانا، البان الذكر، وشكله بيتغير وينفش بعد ما نحطه. هذا البان الذكر، بصوا هذا هو بيبقى قطع، ما لقيناهوش بنجيب مر بطارخ، ما لقيناهوش بنجيب الصمغ العربي، بنحطه في كوب ونحط عليه ميه عاديه لو هننقعه من بالليل، ونشربه تاني يوم الصبح بعد الافطار بساعه مثلا، تاني يوم. وساعات على الريق مفيد. او ان احنا نعمله سخن، يعني نحط شويه وعليهم ميه بتغلي ونسيبها تهدى، وبعد كده نشربهم فتره المساء، يا اما نقع من بالليل ونشربها تاني يوم الصبح على الريق، او بعد الافطار بساعه ساعتين. ثالث حاجه، الخيار الرائع جدا اللي هو الزنجبيل. الزنجبيل، مع عندناش زنجبيل بودرة، نستعمل الزنجبيل الثاني، بس البودرة أفضل لأنه أسرع في هذا المشروب. الزنجبيل كوب فاضي، بنحط ملعقة زنجبيل ونحط عليها لبن عادي، وعليه ملعقة عسل، كوباية واحدة في اليوم فترة المساء. ما كانش آخر حاجة الكركم. الكركم كلنا عارفينه وتكلمت عنه كتير. ملعقة صغيرة أو نصف ملعقة على اللبن على شوية عسل، ويتشرب قبل النوم. أي حاجة من ال4 خيارات هدول نقدر نشربها كوب يومي لمدة أسبوع، هتلاقوا تغير شامل، وعفوا آسف يعني طرد للبلغم وأي أوساخ أو مشاكل في الرئة أو الجهاز التنفسي. كده نظفنا تنظيف شامل. فوائد هذا الشيء، ال4 مكونات كلهم فيهم مضادات أكسدة، مضادات التهاب، مزيلة للسموم وبتطردها من الجسم كله، بتساعد الأغشية المخاطية على إنها هنا الصدر والرئة تنظف، المسالك الهوائية كلها تنظف، واقوى مضادات لاي التهاب او مشاكل، وازاله لاي السموم. وارجعوا للفيديوهات التانية من غير ما نقعد نشرح عشان ما ادخلكوش في متاهات. ال4 مكونات هدول اللي يعجبكم فيهم. انا بعشق الروزماري بصراحه، عفوا عشان لسه حاطينه. وهذا لا يتعارض معاه البان الذكر، رهيب رهيب، وبالذات المدخنين او اللي شغالين في اي حاجه، ونقدر نشربوا عليه. يعني والله يا جماعه بعمل خلطات وهقول لكم عليها. ناس كتير تقول لك غلط تخلط على بعضه، لا، انا من حيث تجربتي بعشق الاعشاب من وانا عيل، فعارف ايش الصح وايش الغلط، بجارب بين الحاجات اللي فيها نفس الخصائص وممكن اشربها مع بعضها. مش عايز اقول لكم على فوائد البان الذكر. احلى مسا من اخوكم نعيم، ويا رب نشوفكم في فيديوهات ثانيه. والسلام. ختام، تضحكيش يا مدام. السلام عليكم حبايبي يا اولاد.